هذا الاخضر على بالك. انت راك vraiment le grand تاع، لا لا والله. واحد اسطورة في الرياضة وثاني في العلوم. والله على جالك جاي العاصمة. والله كيف لا، والنجم الاخضر بلومي وجمعية راديوس تلتقي بابن الجزائر البار وسفير العلم وسفير الجزائر. نفتخر بك عمي بن قاسم، حابة اقول لك عمي بن قاسم لانك كبير كبير جدا بما تقدمه لهذا الوطن. والله العظيم سي بلومي مفاجاة كبيرة، كنت لقيت مع ولد بسكره البار وابن الجزائر. وجا. اسمع، رانا صغار قدام les grands. والله والله تواضع، هذا تواضع منك وهذه القوة تاعك. والله شرفتنا وشرفت الجزائر العرب. هذه ميدالية العلم، هذه ميدالية العلم، ميدالية الشباب والجزائر تهدى لك، يعني هي كبيرة في المعنى تاعها.